دراهم. نحسبو داروا لي procès. خلص procès تاعي. علاش؟ كاين 250 الف هنا. دراهم. procès. هذا واش عنده؟ لا لا، هذا خاطي هذا. حنرجعهم لك لداخل. لا لا لا، ما عنديش دراهم. شنو؟ مش خلص procès. ولي جبتهم؟ لا، دراهم 250 الف كاين هنا والله. وشكون اللي عيديهم هذوما؟ نتوما. ما ندوش هكذايا. على دراهم. على بالي بلي دراهم. نحسبو ال plaque 2000. Nice. 3000، 4000، 5000، 6000. دراهم هاملي. لا لا، ماشي 250 الف، ماشي مشكل. ها 250 الف ماشي مزورين تاع الصح. ما كاينش ال retour، ما عنديش بصح عاودوا vérifier. بالك تلقاي زيادة بالك. نديها زيادة هذيك. كما قالوا المصريين ونعرف منين جبتهم هذوما. منين جبتهم؟ قولي برك منين جبتهم؟ ي عام ولم فيهم. قلت إيه شحيحة، عندي شحيحة قلت فيها 100000 200، الكبار داهم خلانا هذو. والله هاملك دوك نديها، فكرتيني. ايه كانوا في شحيحة هادو. عندكم الزهر ماشي 500000. يعطيك 30. تستي معنا في كاميرا خفيه.